السلام عليكم. ان شاء الله يلقاكم la vidéo ديالنا في احسن الاحوال. جمعه طيبة على الجميع. جمعتنا ان شاء الله استثنائية، جات ان شاء الله مصادفة مع ذكرى المولد الشريف. يدخلوا عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة وبالهنا وراحة البال. وبهذه المناسبة ان شاء الله راحنا غادي نكونوا خدامين، فمرحبا بكم من ان شاء الله من 9:30 الصباح، pause ديال الغداء الوحده، وغادي نبداو ان شاء الله مع 3:30 حتى 9 ديال الليل ان شاء الله. Les promos اللي كاينين ان شاء الله في هذه الجمعه، ابتداء من la gamme ديال Eucerin، غادي يكون عندكم على جميع المشتريات ديالكم ابتداء من 200 درهم ناقص 10%. مثلا السيدة على حساب le choix ديالها، مثلا بغات le gel anti-pigment ديال Eucerin، في الاصل كيدير 189 درهم، تزيد معاه article، يعني الله يجعلو ما يكون vernis او لا قلم كحول ديال العوينات، المهم تفوتنا 200 درهم يكون عندها ناقص 10% على المجموع ديال المشتريات ديالها. بحال هذا 189 راه يبقى 170 ويزيدوا شي article واحد اخر. هذاك الشيء. والبرومو غادي تشمل لينا ان شاء الله كيف قلنا لكم la gamme ديال Eucerin، ديال ACM. او بعدا سمحوا لي ما قلتش لكم، فبالنسبه les articles اللي déjà دايرين ليهم البرومو راه غادي يبقاو بنفس الثمن ديال البرومو. فمثلا les écrans ديال Eucerin او la gamme ديال Magiclear راه déjà remisée، déjà في البرومو. حيت مثلا كتبقى 175 وهي راه PPH 199، يعني هذوك les remisés راه remisés. راه déjà غادي يبقاو. mais مثلا les packs ديال Filorga او لا ACM، اي حاجة نتوما اصلا محتاجينها في داركم وغتاخذوها، ما يغطيوش هاد الفرصة هادي، راه فيها 10% على كاع هاد les gammes اللي كتشوفوا. راه كنصوروا لكم كاع les gammes ان شاء الله لا غادي تكون فيهم البرومو ان شاء الله. Uriage ايضا حتى هي، بحال دابا le pack ديال Uriage. 184 ناقص 10% راه يبقى لهم ان شاء الله 165 درهم. 165. Dermalift، انا عارف Dermalift غيجيو يديوها. انتم راه تبقى يمكن شي 153، غير لو كان خصكم تكملوا لينا كي قلنا 200 درهم، يعني تبقى لكم 153. وزيدوا عليها هذيك الساعة شي article باش توصلوا ل 200 درهم. المهم حنا غادي نشوفوا Cetaphil، على Centoria، على Capiderma، على DCP، Revox، ايضا les anti-taches ديال Orphin اولا les écrans ديالهم، Ziaja، Sensilis، Effaclar، Rogé Cavaillé. حتى les soins intimes. اييه. حتى les kits glycémie، سمحي لي، ديال diabète راه حتى هما. Top Care حتى هي يكون فيها برومو، يعني كلشي عندكم ناقص 10 10% غير توصلوا لي 200 درهم. ومازال غنسولوا لكم واحد les stands حتى هما تكون فيهم برومو زوينة ان شاء الله. حتى بالنسبة ل l'orthopédie حتى هو نفس القضيه. بالنسبة حتى les sabots، les sandales médicales، المهم شوفي راه درنا لكم الصراحة الباغا كاملة تحت الطلب ديالكم ان شاء الله. احنا دابا غير كنصوروا لكم شنو les produits اللي عندنا disponibles في الباغا، وان شاء الله غادي يكون فيهم البرومو، حتى في ال coloration، حتى في espace ديال les compléments alimentaires، على الميك اب كيف ما كتشوفوا les stands اللي عندنا. عطفينا فيهم الضو باش يبانوا لكم اكثر. سواء Bis، Top Face، Flormar، Flormar. Essence، les vernis ديال Golden Rose، Catrice، Absolute، ايضا la marque ديال Revox، على Lactovit حتى هوايا. هاد Lactovit هذا راه عندنا ال testeur ديالو، ديال هاد الزرق هذا، كيخرج لنا زوين و l'hydratation ديالو زوينه. ايضا هاد la marque هاد اللي طالعين tendance حتى همايا. Espace dentaire حتى هو. من les dentifrices، من les brosses à dents، من les bains de bouche، ايضا espace bébé، les tétines، les sucettes. المهم كلشي ان شاء الله الى وصل 200 درهم الفوق يكون عندكم ناقص 10%. ان شاء الله. غير ابتداء منين قلنا من Eucerin، خذوا البارا كامله. هاي قلت لهم راه كلها تحت الطلب ديالكم ان شاء الله، وراه لاشارتكم وكيف العاده. عيد مولد نبوي شريف، خلينا لكم الراحه، حتى انا ما قلتهاش لهم، خلينا لكم الراحة يا ربي. يلا نهاركم مبروك.